بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله ولا غالب إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا. بسم الله ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله ولا غالب إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا. بسم الله ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله ولا غالب إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا. بسم الله ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب.